فيديو جديد. مرحبا، اهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة. معي انا رزان يوسف من رزان اند ستاف. حلقة جديدة يعني كتاب جديد. اليوم رح اخدكم برحلة مع الادب الامريكي اللي بنقدر نحكي قديم او يعني ما بعرف هاي الحقبة ايش هي، لكاتب اسمه إرنست هيمنغواي، مع كتاب الشيخ والبحر. بقدر احكي لكم انه هذا الكتاب مش من كتب الممتعة بالنسبة لي، بس انا خلصتها بيومين لانه تعتبر من الروايات القصيرة. إرنست اذا حبيتوه في له كتير روايات. انا كانت هاي تجربتي الاولى معه، مش كتير حبيتها ومش كتير كرهتها، يعني بنقدر نحكي بالرينج الطبيعي، بس رح اعطيه فرصة تانية واقرأ اشي تاني إله. اذا عندكم اقتراحات لكتب معينة إله احكوا لي عنها. هذا الكتاب عم بيحكي عن قصة شيخ كبير، يعني شيخ هو مقصده فيها انه هو رجل كبير بالسن. هذا الشيخ وظيفته هي الصيد، طول عمره عم بيصيد وما بيعرف الا يصيد، لكن لظرف ما صابه سوء حظ وقعد 85 يوم ما صاد ولا سمكة صغيرة. كان معاه ولد صغير، هذا الولد مش من أقاربه، هو ولد عم بيعلمه الصيد. وللأسف كمان أصابه، أو يعني بسبب هذا الشيخ هو صار عنده سوء حظ وكمان ما قدر يصيد ولا إشي. بيوم ال85 بيقرر كل واحد ينفصل ويروح يصيد لحاله. بيقعد بتجربة 3 أيام بوسط المحيط أو البحر، وبشوف فيه سمكة كتير كبيرة وبحط براسه هاي السمكة. في مغامرة كتير طويلة بيحاول يصيد فيه هاي السمكة، وأنا بالنسبة لي كنت كتير مهتمة أعرف هل هو بصيدها أو ما بصيدها. بس رسالة إرنست مش هي الصيد أو إنه قدر يصيد أو ما قدر، بقدر إنه عشان يوصل اللي بده إياه كان لازم يحط كل حكمته وكل خبرته بهذا الموضوع، وكمان لازم يكون عنده صبر كتير عشان يقدر يتحمل أي ضغوطات اللي ممكن تواجهه. هاي السمكة كتير غلبته، بس في اكشن كتير كبير انه هل بصيدها او ما بصيدها، انه بيرجع للقرية وانه معاه الصيد الكبير او ما بيرجع، انه بفك نحسه ما بفك نحسه. طب اذا اصطادها انه بعدين يعني هل هو جنى ثروة منها، ولا كانت الفكرة هي معاناته، او نحكي قديه ثابر ليوصل للي بده اياه اذا في حال انه وصل. انا رح احكي لكم تفاصيل اكتر شو صار معاه، او انه ما رح احرق لكم القصة واحكي لكم النهاية. اذا حبيتوا انكم تتعلموا عن جد الصبر، او كنتوا عم بتمروا بمرحلة انه انتوا عم بتحاولوا توصلوا لإشي ومش قادرين ومفكرين حالكم انه بذلتوا كل الجهد بس انتوا يمكن ما تكونوا بذلتوا الجهد الكافي، انا بنصحكم كتير تقرأوا هاي القصة. بنصحكم انكم تتعلموا من هذا الشيخ لانه عن جد عنده قدر كبير من الحكمة والمعرفة لحتى يعطيكم اياها. كان هذا كتابنا لليوم، بشوفكم بكتاب جديد وحلقة جديدة. معي أنا رزان يوسف، في أمان الله.